السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ صحه لاباس؟ كي بقيتو شي شويه؟ كي بقيتو مع الصحه مع هاد الاجواء؟ عواشركم مبروكه، يدخل عليكم رمضان بالصحه والسلامه بطول العمر يا ربي باش ما تمنيتو. البنات احنا جينا كما وعدتكم اننا غادي نمشيو لمدينه سياحيه، هي مدينه سياحيه ديال سان سيباستيان. مدينه زوينه بزاف، وكيجيو لها السياح من كل بلاصه، خصوصا من المانيا وهولندا، والاكثريه كيجيو من فرنسا حيت قريبه لفرنسا، ما بيننا وبين فرنسا غير 3 سوايع. ملي كنمشيو في الصيف راه تبارك الله كيكونوا صحاب فرنسا الاكثريه والاغلبيه كيكونوا صحاب فرنسا في هذه المدينه هذه وفي الشواطئ ديال سان سيباستيان. نخليكم مع هذا الفيديو وحتى نمشيو ان شاء الله، وغادي نديكم حتى الشواطئ ديال سان سيباستيان والبحر ديال سان سيباستيان. شوفوا البنات الخضوره والشجار، طبيعه ما احلاها. شوفوا البنات، مناظر روعه خلابه كتحمق. ما كرهتش نديكم معايا، ولكن انا جبتكم معايا في الفيديو تشوفوا كل شيء. وغادي نديكم حتى الفوق، داك اللي الفوق غنديكم ليه تشوفوا عاوتاني تما واحد المنظر زوين بزاف. ومازال غادي عاد نزيدو لقدام، كاين بزاف الربيع والورد. بقاو معانا. هانتوما غادي نوريكم من هنايا البحر. روعه واحد المنظر روعه. هانتوما البنات شوفوا الجماليه ولا المناظر. صير بحال هكا يعجز عن الكلام. في الصيف البحر كيبقى يضرب حتى الفوق، يعني استسمح، يعني في الشتاء البحر تبارك الله ما شاء الله كيدخل يخرج للطريق، والواطه ما يقدروش يتمشاو في هذيك الطريق. ولكن هذا العام هذا ما كايناش الشتا بزاف، ما صبتش الشتا. هانتوما البنات كتشوفوا الشتا، واحد ملي كيكون الجو زوين علاش لا ما يديش وليداتو ويخرج ويتفوت شي شويه ويبدل الجو ويحيد الطاقه السلبيه ويولي بطاقه ايجابيه وكله نشاط وكله حيويه. بحال هاد المناطق هادي كتهدنك نفسانيا، وحتى الا كانوا فيك اعصاب والستريس كيمشيو. ملي كديري واحد الخرجه مع العائله كترجعي للضرب واحد الطاقه ايجابيه، طاقه كتحيدي السلبيه وكترجعي بطاقه جديده. بحال الا من كنا نهودو المغرب كنخويو كلشي الطاقات وكنرجعو عاوتاني من دابا وجديد، عاوتاني كنهزو الطاقات عاوتاني سلبيين، عاود نهودو. نتمنى من الله سبحانه وتعالى هاد العام يحلو، نهودو نشوفو الاحباب والعائله، توحشناهم بزاف. شوفوا البنات، شوفوا على مناظر شحال روعه. شوف، نتمنى الفيديو يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم.
هانتوما البنات شوفوا شحال زوين، خصوصا ملي كيكون يضرب هداك الهوا ديال البحر، كتكوني واقفة حداه، الهوا ديال البحر سبحان الله غير كتمشي كتوقفي حداه جميع الطاقة السلبية كتحيد، كتحسي بواحد الراحة نفسانية في شكال. شوف الأجواء البنات، شوف بزاف الناس كاينين تما لتحت، في هذا الجو هذا كيدخلوا الناس للبحر، كاين اللي كيجبروا العائلة ديالو كيديروا رحلة. نتمنى الفيديو يعجبكم، ونتمنى تفرجوا بين الاعجاب ديالكم يا ربي. احنا البنات غادي ننزلو للبحر لتحت باش نوريكم مزيان. نتوما البنات شوفوا البنات، شوفوا الامواج، وشوفوا هذاك اللي كيركب فوق الامواج. مناظر خلابه والله. نقول لكم نتمنى كاع اللي بغى يجي لهاد المدينه يجي، مدينه روعه فيها مناطق فين تمشي، فيها مناطق فين كتحوسي، مناطق اللي تقدري تشوفيها. شوفوا البنات، شوفوا عندنا مناظر شحال زوينه، شوفوا روعه. احنا رجعنا، شوفوا الطبيعه والمناظر. يعني كل واحد فينا غادي يلقى راحته، كاين اللي كيلقى راحته في البحر كيمشي للبحر، كاين اللي كيلقى راحته في الشجر والورد والربيع كيجي للربيع. على حسب نتيا فين غادي تلقاي راحتك، وعلى حسب نتيا فين غادي تلقاي النفسيه ديالك، فين غادي ترتاحي، فين غادي يعجبك الحال. يعني نتيا واللي عجبك الحال واش قلتلك غادي تجلسي في هذيك البلاصه. المهم البنات هادو ما عرفتش واش ديور الكرا ولا ديور ديال مواليهم، ولا ما عرفتش واش يمكن كاين الناس كيجيو يكريو هنايا باش يكونوا حدا البحر ويكونوا قرابين له. ما احنا نشوفو هنا واش كاين. وقيل هادو الا ما خفت نكذب، الا بحال حنا كنقولوا مشات لي ولا وقت عقله تاريخ ولا بحال معريض ولا ما عرفتش وين كتدخل، يمكن لداخل من هادوك الديور ما عرفتش ديال من. هيا انا هاد اللائحه هادي كيحطوا هنايا التاريخ ديالهم، كيقول لك واش هاد البلاصه ديال من، هاد البلاصه ديال من. نتوما كتشوفوها، شتوها كل حاجه يكتبوا لها ديال من، ها فوقاش كانت، ها هذه ديال من. هنا البنات سبحان الله في هاد الدول الأوروبية هذه ملكة كيعطيو لبلادهم قيمة، كيعطيو بلادهم قيمة بزاف، كيعدلوا الدولة ديالهم، كيعدلوا بلادهم، كيعاونوا ولادهم بزاف د الحوايج. شوفوا البنات على الربيع والورد، كتشوفي فيه كترتاحي. كما قلت لكم هادو انا ما عرفتش هادو واش اوتيلات، واش الديور ديال مواليهم ما عرفتش، ما نقدرش نقول لكم شي حاجه اللي انا اصلا ما عارفاهاش.
هادوك كيكونوا على حسب هادوك البنين القديم ديال اوروبا. هو هذا ها هنا كنقولوا التراث المغربي، وما عنده مادو التراث الاسباني. هو هذا هانتوما كتشوفوا معايا. صراحة معمارة والبني زوين والدار زوينة صراحة. القديم البني كان روعة، كانوا مصممين مبدعين. صافي البنات، وهنا غنخليكم ان شاء الله، تنتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. مازال باقي الجديد، مازال يعني مازال باقيين انا نضرب لكم دويرات اخرين. انا جينا غير لواحد البلاصه دخلنا لها، صورت لكم هذا بعض المناطق منها، صورت لكم شي شويه. ان شاء الله حتى نتلاقاو في فيديو تاني، ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو. ما تنسوناش بالبارطاج واللايك وسبسكرايب.